bonjour، شو عم تعمل bonjour؟ وراء السيارة اعملي معروف. ليش؟ مش شايفة انه ممنوع الوقوف هون؟ Sorry ما انتبهت، عن جد sorry والله ما انتبهت. ضبط بمليون ليرة. لا please لا، اللي بدك اياه بس مش ضروري تعمل ضبط والله ما ايش قلت؟ اللي بدك اياه. اللي بدي اياه، اللي بدي اياه؟ انه ايه بأمرك انا ولو يا وطن. بأمري بأمري؟ ايه بس ما ضروري تعمل الضبط يعني. طيب كم عملية تجميل عاملة؟ نعم ولا وحدة. لنكتب الضبط. لا لا لا، عاملة عملية وحدة. سيارة ذات الرقم. عمليتين. سيارة ذات الرقم. خلص خلص خلص، عاملة 5 عمليات. شو هن؟ شفافة واسناني ومنخاري وخدودي شقلتهم وجبيني بوتوكس. فيني فل؟ هاتي بوسة. فشرت. سيارة ذات خلص خلص. بدي اخذ بوسة بس انت تبوسيني اياها لابعتها صورة للشباب. نعم كثير هالقد والله. سيارة ذات الرقم. خلص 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 خلص. فيني فل؟ عم تمد ايدك علي؟ سيارة ذات الرقم. خلص خلص مد ايدك مد ايدك. Okay بأمرك انا. اعطيني رقمك. لشو بدك رقمي كمان؟ سيارة ذات الرقم يا عمي خلص خذ رقمي. ده الرقم 03 16 17 18 19 20. ماشي. بدي اقول لك عشية بنروح نسهر انا وياكي بالنفتالون، بعجبك بالسهر انا ماشي؟ ماشي. لك دخله انا. ايه دخلي انا ايه. سيارة ذات الرقم. خلص بس دخلي والله دخلي، ما قلت لك دخلي. سيارة ذات الرقم. دخلي دخلي. الله لا يوفقه زلني كله كرمال ما ادفع الضبط. يلا مهم ارتحت منه للضبط. دخيلكم تأخرت على جوزي.